السلام عليكم خواتاتي، لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى هاد la vidéo تلقاكم باتم الصحة والعافيه. الله يسهل عليكم، الله يفتح لكم بيبان الخير. اللي عندها وليداتها كيدوزوا امتحانات، الله يسهل عليهم والله ينجحهم، لا تشوفهم في ارقى المراتب. واللي باقي ما عندهاش، الله يرزقها بالزوج الصالح. واللي باقي كتقرا، الله ينجحها. والاميمات الحبابات، الله يعطيكم شي حجه. يلا ما تبخلوش علينا بال like والاشتراك، الله يجازيكم بالخير. قناة باقا صغيرة ومعاكم وبكم زيدوا القدام ان شاء الله. المهم، كما كنت وعدتكم، قلت لكم غنجرب الزبدات، واحد ثلاثة النوع الزبدات النباتية اللي كيجيو على برا، يعني ماشي باش بلا ما نقول السميات ديال المغرب. صراحة انا غنقول لكم علاش في الاخر. الفيديو اليوم ان شاء الله غتكون قصيرة خفيفة ظريفه، وغندير لكم بزاف من هاد الفيديوهات، سواء في منتوجات ديال الماكله، سواء في منتوجات ديال الصابون، والمهم داك مواد التنظيف والمسائل كامله. واقترحوا عليا شي حاجة الا نتوما ما بغيتوش تشريوها اولا ما زعمتوش تشريوها، كتسينوا شي حد يجربها لكم، مرحبا والف مرحبا. اختكم كفيله انها تجرب لكم وتقول لكم. ولكن هذا الشيء، رغم ان كل هذا الشيء اللي غادي نقول لكم، كتبقى المسالة ديال الاذواق، ولكن على الاقل غتكوني خديتي واحد 60% ديال المعلومة واش تزعمي عليها ولا ما تزعميش، حيت صراحة هذا الشيء بدا كيدي الفلوس بزاف وكيكلفنا من الميزانيه. المهم انا حيت عندي الحب ديال الاكتشاف. المهم كنت هذه شريتها شحال هذه، قلتها لكم، Roselyne، وكان قال لي مولاها، قال لي لا راه بحال بحال. شوف، ما تديوش على هاد ال vitamine D، ما كاين والو، هادشي كلشي زيوت مهدرجه من النباتات المهدرجه، غير صحية بالمره. حنا نشوف تجي تقول لي واحد شي وحده غير، انا عارفه غير صحيه، ولكن بالنسبة لي انا ندهن moule ديال الكيك غندهنو بالزبده دايرة 90 درهم ولا 100 درهم الكيلو، غناخذ هذه باش غندهن بها ال moule الكيك. هادو انا ما كناكلهمش، ما كنديرهمش في وسط الخبز ناكلهم ابدا، كنصايب بهم حلوه. غتقول لي وتا الحلوة كتاكليها؟ الغالب الله اختي، ما عنديش فلوس باش ندير انا الحلوة ديال ب 100 درهم الكيلو. شحال هادي والله الا كنت كنديرها، انا حلفك بالله، شحال هادي كنت كنديرها ملي كانت الزبدة دايرة 60 درهم الكيلو، كنت كناخذ ربع كيلو، كتجي الحلوة كتذوب في الفم. المهم باش ما نكثروش هذا الشيء، هذه غير بين قوسين بالنسبة للاخوات اللي غيكونوا، حيت كاين شي ناس تبارك الله مختصين في الانتقاد، وكنقول لكم مرحبا بكم، الاختلاف في الراي لا يفسد للود قضيه. نتوكلوا على بركة الله. هذه ديال ميركادونا، هذه انا كنت كنجيبها ملي كنا كنطلعوا في السبته، كان واحد لينا كنا مبرعين، كنت كنجيبها، كنت كنجيب الصفرة ديالها. المهم هذه حتى هي ديال شي supermarché تما. المهم هذه انا شخصيا ما عجبتنيش الزبدة ديالها صفراء. ها انتم راني كملتها وخليتها الطريف بالعاني exprès ليكم. الزبدة ديالها صفراء، وجربتها، ذوبتها باش دهنت، باش كنت غنصايب البقلاوه، باش دهنت ديك ال pâte à filo. ما عجبتنيش، جاتني بحال خلات الماء، واخا غليتها باش ترجع noisette، ما عجبتنيش نهائيا، حتى le goût ديالها ما عجبنيش. الله باش انا ديك البقلاوه ما كليتهاش انا. هذه حتى هي الزبدة ديالها صفراء، انا خليت هاد شوية باش يبان لكم، حتى هي الزبدة ديالها صفراء. هذه الاغلبية بديت كندهن بها، كملتها غير ب les moules، حتى المذاق ديالها ما عجبنيش. تبدل، علاش تبدل؟ حيت رجعت كتدخل معشره، كيفاش ما نعرف. المساندة الرسمي ديالي هي هذه غونغا، كتعجبني المذاق ديالها، حتى الا شميتيه زوين. هانتوما كما كتشاهدوا معايا، والله ما بغات تحل، ها هي تحلات. اللون ديالها زوين. الميزة اللي كاينه في هذه الزبدة كاملة على عكس الزبدة ديال المغرب، ان الزبدة ديال المغرب اللي كتخرجيها من الثلاجة خصك واحد المدة باش عاد كتطلق. هذه في البلاصه كتكون مطلوقه. المهم هذا هو تقريبا الفرق ما بيناتهم، وانا كنفضل هذه. هذه الثمن ديالها كلشي كيبيعها ب 22 درهم، واللي كتسخري من عنده ديما ومولفك كتجي تسخري من عنده يقد يحسب لك ب 21 درهم. هذه ب 20 درهم، هذه ب 26 درهم، كاين اللي كيبيعها حتى 27، كاين اللي كيبيعها ب 30. نصيحة لوجه الله، شري هذه وما تشريش هذه. هذه الثمن ديالها زايد، ونفس داكشي اللي كاين هنا كاين هنا. هذه هي la vidéo ديالنا، ما غنطولش عليكم، عطيتكم فكره. كما كنقولوا، استهلك بلا ما تهلك. هذه غاليه، هذه الفرق ديال درهم ولا 2 دراهم، ناخذ هذه. هذه كتجي في الرغايف top. هذه جربتها في الرغايف، حيت المذاق ديالها ما زوينش، ما عجبنيش المذاق ديال الرغايف. جربتها في الرغايف، كندهن بها les moules، كنصايب بها الحلوه، صايبت بها الحلوة ديال التمر، صايبت بها بزاف انواع ديال الحلوه، top top top. وكنتمنى نلقى تجاوب في التعاليق وتقولوا لي اين هي اللي مجربين واين هي اللي كتعجبكم. ما تنساوناش بال like وبالتعاليق، والسلام عليكم والى فيديو مقبل ان شاء الله.